أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا بعد إيمانهم إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم ثم ازدادوا كفرا لا تقبل توبتهم لن تقبل توبتهم ثم إن ثم ازدادوا كفرا لا تقبل توبتهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم ثم ازدادوا كفرا لا تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون. وأولئك هم الضالون. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به فمن يقبل فلن يقبل فمن فمن يقبل من فلن أحدهم فلن فلن يقبل من أحدهم فلن يقبل من أحدهم فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولا افتدى به ولو افتدى به ولا ولا افتدى به أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين. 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 दोबारा शुरू से पढ़िए.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا. جی. إن, إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا. ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم ثم ازدادوا كفرا لا تقبل توبتهم. وأولئك هم الضالون. وأولئك هم الضالون. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به ولو افتدى به ولو افتدى به. أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين. أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين.